السلام عليكم ورحمة الله. مشاهدينا الكرام، كتشاهدوا معنا هاد مقعد ديال السيارة جاي كامل من الثوب، فيه الثوب في الجناب وفي الوسط. ان شاء الله غادي نصايبوا ليه واحد الغلاف اللي غادي يكون من الثوب والجلد كما كتشوفوا الاخوان، جاي كامل من الثوب. وهاد الثوب هذا راه دغيا كيتكرفس كما كتشوف، الا ما درت ليهش واحد الغلاف باش غتحافظ عليه راه غادي يتكرفس وممكن يتقطع. فيه هاد الجويب هذا اللور، ان شاء الله غادي يردوا الغلاف حتى حنايا فيه داك الجويب، فيه كلشي. التويبات فين غادي تختار، الحمد لله كاين بزاف ديال الانواع ديال الاتويبه، يعني باش تختار الثوب اللي غيناسبك واللي غادي يعجبك. هاد الزبون هذا اختار هاد الثوب هذا اللي غادي يديروه في الوسط كما كتشوفوا، ومن بعد اختار الجلد الاسود. هاد ال qualité ديال الجلد هذا ما كيتقشرش الاخوان، غادي يجي في الجناب. يعني راه كاين بزاف ديال اللوينات ديال الجلد، تختار اللون اللي يعجبك. يعني الحمد لله كاين فين غادي تختار. الغلاف ديالنا اللي صايبناه هو هذا كما كتشوفوا، داك الغلاف كيفاش كيجي على هذا الشكل هذا. جاي الجلد كما قلت لكم الاخوان في الجناب، جاي فيه هذا الجويب هذا في الظهر التالي على هذا الشكل هذا. هانتوما عاوتاني الجلسة حتى هي على هذا الشكل هذا. الثوب جاي في الوسط على حساب الحرارة باش ما تعرقوش. وبالنسبة للجناب راه كيجيو بال cuir باش كتمسحهم الا تكرفسوا ولا شي حاجة، راه كدوز عليهم بشيفون كيوليو نقيين. فيه البلاصة ديال السلك، حيت كندير ليه السلك ما كنديرش لاستيك باش ما كيترخفش مع المدة. غادي نخدم بهاد البانسات هادو ديال الكرابات، ومن بعد ناخذ دوك les barils باش غادي نركب هاد الغلاف هذا. كناخذ هاد السلك هذا الاخوان، كندخل السلك من تما. يعني الطريقة باش غادي ندير السلك راه هي هذه كما كتشوفوا، باش كتجي خدمة نقية ما كيجيش داكشي معربز بزاف ديال اللاستيكات وهذا. يعني من الاحسن كدير هاد السلك على هاد الشكل هذا. والطريقة باش تركب الغلاف راه هي هذه كما كتشوفوا. هانتوما الاخوان كنركب الغلاف بلاصتو على هاد الشكل هذا باش غنخيط ليه ال tirage كما كتشوفوا. وهكذا كنحيد الغلاف النص ديال الغلاف وكنخيط داك ال tirage ببره وخيط. بزاف ديال التساؤلات كيجيو على هاد ال tirage هذا، كاين اللي كيقول لك غادي تخيط لي ال tirage ممكن انه يقطع الغلاف، كل واحد شنو كيقول. ولكن الاخوان راه ما كيأثرش على الغلاف، هاد الهضرة كنقولها مرارا وتكرارا. هاد ال tirage راه عنده دور مهم، الا ما كانش ال tirage راه الغلاف كيبقى يهرب من بلاصتو ما كيكونش لاصق مزيان. يعني كتخيط هاد ال tirage باش داك الغلاف كيتفيكسا على هاد الشكل. ومن بعد كنركب الغلاف ديالي بحال هكذا طوندي مليح. يعني الطريقة باش كنركبوه هي هذه الاخوان، راه ما كنزيد ما كنقص باش تكونوا عارفين شنو كاين. يعني كنلقى بزاف ديال الناس كيجيو باغيين يغلفوا، كتلقى عندهم التخوف، كيقول لك اودي غدير ليا الكولا ولا غتقطعوا ال d'origine ولا غتحيدوا ال d'origine وتفصلوا عليه. راه الغلاف هذا اللي كنخدم راه كيجي فوق الغلاف الاصلي. يعني حنا كنديروا هذا الغلاف هذا باش كنحميو الكرسي، يعني خصنا نحميو الغلاف الاصلي ال d'origine نحميوه باش يبقى نقي. يعني وحنا الا بغينا نحميوه راه ضروري ما غادي ما ناديوه ما والو، خصو يبقى كيف ما كان. من بعد كنطوندي داك السلك اللي درت، راه كاين بزاف ديال البلايص فين كيطاش هذاك السلك. يعني من الاحسن تخدم بالسلك، داك لاستيك راه كيترخف مع المدة الاخوان. شوف غا les housses فاش كيكون فيهم داك لاستيك، راه السبب اللي كيخلي دوك les housses ما يبقاوش ثابتين في بلايصهم راه هو داك لاستيك، راه مع المدة هبط طلع هبط طلع راه كيترخف. ومن بعد كندير هاد الكرابات، pince ديال الكرابات كنخدم به هو هذا. وكاين يعني بزاف ديال الانواع ديال البانسات ممكن تخدم بهم. كنطوندي مليح وكندير داك الكراباج على هاد الشكل هذا، كندير واحد 5 ولا 6 الكرابات بحال هكذا وكطوندي مزيان. ومن بعد الجلسة كتركب على هاد الشكل كما كتشوفوا، راه فوق الاصلي. يعني هاد الغلاف اللي درت انا راه جاي فوق ال d'origine كما كتشوفوا. ومن بعد كندوز كنركب الظهر حتى هو كيركب على هاد الشكل هذا. هانتوما الاخوان ومن بعد كنخيط ال tirage كيف ما درت مع الجلسة، وكنهبط الغلاف على هاد الشكل هذا. وهكذا الاخوان كنركب الغلاف. هاد الفيديوهات الاخوان راه مهمين بزاف، الناس اللي عندهم سيارة وباغيين يغلفوا وما عارفش يعني شنو الغلاف اللي يدير، او لا ما عارفش كيفاش كيديروا يغلفوا، راه ممكن هادشي يعاونك بزاف. هادشي علاش كندير هاد les فيديوهات اللي كيكونوا بحال هكذا، باش كنفيدوا بهم الناس اللي باغيين يغلفوا وخايفين. كيكون خايف من دير ليه الكولا، ولا خايف تقطع ليه ال d'origine، ولا يعني بزاف ديال التساؤلات كيكونوا. يعني من الاحسن تفرج بحال هاد الفيديوهات باش تستافد. وهكذا عاوتاني كنخيط ببرا وخيط على هاد الشكل هذا، والغلاف ديالنا كيكون على هاد الشكل هكذا. كنكون ساليت كما كتشوفوا، الغلاف كيجي بحال هكذا. يعني هاد الغلاف هذا راه كيحافظ ليك بزاف بزاف على الغلاف الاصلي. نتمنى تكونوا استفدتوا وعجبتكم الخدمة، وما تنساوش تدعمونا وتخليو شي commentaire زوين الاخوان.